اليوم حصتنا من atelier de mécanique vélo، نتعلم نصلح. donc باش نتعلموا كيفاش نصلحوا البسكليت نتاعنا. Nous sommes l'association Vélorution، نشجعوا على استعمال البسكليت في تونس، نحاولوا نكثروا من العباد اللي يستعملوا في البسكليت، يعني في تونس و يعني le Grand Tunis وتونس كامله. Donc في l'atelier de mécanique vélo on essaie de promouvoir يعني d'être autonome، باش واحد نجم يصلح بسكليته وحده avec des moyens de bord، يعني on n'aura pas besoin d'experts باش تنجم تعمل هيك des petites choses، تنجم تنظف بسكليتك. ثم حاجات vraiment ماهوش spécifiques، يعني assez spécifiques باش تنجم انت تعملها وحدك. Voilà، donc ال thématique نتاعنا اليوم كيفاش باش ننظفوا بسكليتنا، malgré ça paraît évident، يعني الانسان كيفاش ينظف بسكليته ولا باش يمسح بسكليته، or c'est pas le cas vraiment، خاطر نجمو يعني واحد يجي باش ينظف بسكليته il peut l'abîmer، يعني في عوض ما ينظف يولي يزيد لك. Voilà، donc تنجم تعطينا ال compte rendu نتاعك من بعد شنو صار لك البسكليت. Si vous avez des commentaires ولا حاجة تحبوا يعني تطلبوها au cours de l'atelier، vous pouvez le faire. كان فما حاجة un peu spécifique، يعني vous pouvez le demander. زاد كيف كيف زاد بعد l'atelier ان شاء الله كان ثم حاجة vous pouvez يعني le demander بال page نتاعنا، مرحبا بيك. Voilà، donc شنو باش نعملوا احنا بالضبط؟ باش نتعلموا كيفاش ننظفوا البسكليت نتاعنا de A jusqu'à Z. بسكليتك خاطر انت تستعمل فيها partout، يحكي في الشارع، نجم يطلع فيها كيف في des montagnes ولا بلاصه فيها تراب ولا حاجه، كيفاش on peut يعني faire la lubrification d'une façon efficace ou on peut dégripper le vélo si jamais فيها هكا des graisses ولا un extra disons de graisse ولا يعني des impuretés quoi. Voilà. Donc en même temps، malgré احنا عملنا الجمعه اللي فاتت l'entretien تاع la roue arrière، en même temps نجمو نعرفوا كيفاش ننظفوا هكايا يعني en gros la roue arrière، les cassettes، les roues libres. حضرت فيها؟ لا. Voilà. لما تبعتك en ligne، تبعتك en ligne. تبعتنا en ligne، très bien. Donc باش نشوفوا شنو الحاجات اللي نجمو نستحقوها pratiquement. احنا شنو باش نستعملوا؟ باش نستعملوا شويه ماء دافي، شويه هذا le dégrippant تاعنا، هذا lubrifiant نجمو نستعملوه باش نجمو نعملو lubrification de la chaîne، chiffon هكا طرف قماش ولا هكا منشفة قديمة ولا حاجة qu'on peut recycler، يعني مش بالضرورة باش نبداو نشري في حاجات جديدة باش نجمو ننظفوا ولا نصلحوا بسكليت. Peut-être نجمو نستعملوا les clés هذوما، يعني clé de 15، باش نجمو نحلو roue arrière باش نجمو ننظفوا العجلة نتاعنا. Voilà، ما نستحقوش باش يبدا عندنا tuyau ولا باش نستهلكوا برشا ماء، donc on vise toujours à économiser يعني les consommables نتاعنا، باش يبقى يفيع في ينظف البسكليت نتاعو، c'est comme si باش ينظف un camion ولا حاجه. Donc il suffit هكا سطيل صغير ولا récipient صغير نجم نحطو فيه شويه ماء سخون، ماء دافي، il peut dégraisser يعني ولا les couches de graisse هذوكم اللي على ال quatre، وشويه ماء باش نجمو نمسحو بيها، فهمت؟ Si jamais الانسان ما يحبش، il veut pas abuser يعني l'utilisation de l'eau. Seulement ما تسحقش dégraissant كحاجه كبيره ولا quelque chose de spécifique، تنجم تستعمل dégraissant de vaisselle، فهمت؟ نستعملو فيه دينار هذاك. نحط شويه ماء سخون، donc ماء سخون يعني دافي. Très bien. نستعمل الشيفون نرغيو بها شوية. نعصروها مليح خاطر vraiment ما حاجناش بال يعني quantité كبيرة نتاع ماء فيها. Généralement كي باش نبداو باش نغسلو ولا باش نمسحو، ماذا بينا ديما نمسحو بالبلاصة نظيفة بالبلاصة المسخة بين قوسين، خاطر باش حتى الشيفون نتاعنا ولا les moyens نتاعنا ما يتمسخوش، وبعدين كان نمشي نزيد نمسخ البسكليت نتاعي في عوض ما باش نولي نظف. D'accord، donc voilà، généralement نبداو de haut en bas، يعني ماشي من فوق للبسكليت وانا هابط. Merci. اكثر حاجه. Vraiment يصير فيها هكا يعني condensation تاع وسخ، هما البلايص les joints disons ولا les raccords نسميهم، فهمت، نتاع البسكليت، خاطر هما ثم des plis، ثم هكا بلايص نجم يصير فيها dépôt يعني condensation. On peut commencer هذيما البلايص هذيا. ثما شكون يخاف disons dégraissant ولا consommable، يعني disons الحاجة اللي باش تستعملها هذه، اما même les pros يعني يستعملوا نفس de la même façon، même utilisent يعني des compresseurs، des Kärcher باش ينظفوا البسكليت، فهمت، اما ils savent bien comment le faire. Une petite recommandation قبل ما نبدا اي nettoyage، ماذا بيا كان ثم des accessoires، ضوء، compteur، حاجة électronique ولا حاجه، je dois l'enlever قبل، فهمت يعني، ولا حاجة disons les porte-bagages نتاعي، bon مش les porte-bagages، les bagages، فهمت، les sacs de bagages. اذا بعدين نشوف كيفاش البلاصة هذوما déjà يعني ثم des condensations تاع الوسخ déjà، خاطر هي يعني exposée للعجله، du coup التراب الكل يطلع لهنا طبعا ولا حاجه. ال cadre c'est facile à nettoyer، juste هذوما les joints، les raccords، هذاك علاش je propose نبداو بهم هما باش حتى الواحد ما يفتش. Bon هذا plus ou moins يتسمى nettoyage à sec، ماهيش باش نستعملو des tuyaux ولا هكا ما يجري ولا حاجة. خلي البسكليت تنظفها روحك. ما يسالش. باش تنظف. ماني تعلمت. مش نعمل لك حتى شيء. جايبني تجري من الدار. اليوم جبتها لك الجمعة اللي فاتت. rentable السلسلة باش تكون مبلولة؟ معناها تغسلها في اي؟ احنا شوف باش نحاول نقصوا من ال graisse ومن بعديك يعني نعملوا ال dégrippage، كان ثم عندي وسخ ولا graisse يعني extra ولا حاجة، le dégrippant هو يعني qui va le faire، يعني باش ينجم ينظف، فهمت؟ و c'est déjà يعني حتى les teams والواحد يعني كل team عنده mécanicien هو يعني spécialiste باش ينظف les vélos حتى بعد كل tour، فهمت؟ و la petite recommandation، قلت ديما نبداو بالبلاصه نظيفة في البسكليت باش ما تمسخليش الشيفون تاعي. لو انا مثلا si je commence بال chaîne، نبدا ننظف ال chaîne باش تمسخ هي ولا بال graisse، كان باش نرجع للكادر نتاعي باش نرجع نمسخو، يعني مش نرجع ننظف، فهمت؟ ديما نبداو بالبلاصه نظيفة ومن بعد نمشي للبلاصه اللي مسخ. D'accord؟ Voilà c'est ça. Bon نجمو نستعملو des brosses à dents usées ولا قدم، خاطر هكايا ينجمو يدخلو في البلايص الضيقه، فهمت؟ Sinon c'est ça. باهي شفت الحروف هذوما تاع les jantes، نجمو نزيد كيف نعرفوهم، خاطر كي كان ثم extra de graisse، voilà شوف هذا graisse ولا les bavures نتاع les patins هذوما ينجمو يقلقوا وينقصوا في l'efficacité نتاع ال freinage نتاعنا، واضح؟ Exactement. ديما les surfaces de contact مع ال freinage ما نحطوا حتى lubrifiant ولا حاجة باش تزيت، ولا انسان كي يقول لك باش نحاول نلمع coupable هذايا. كي نفيس. حسيت بروحك، فهمت؟ كي يبدا باش ينظف les disques de frein ولا حاجه، راهو c'est faux. لازم يكون milieu neutre، ونجم حتى نستعمل des produits alcooliques باش ينحيو كان ثم graisse ولا حاجه، نستعمل des alcools ولا essence ولا exactement diluant cellulosique زاد قوي بالكدا نجم ينحي. انا نجم نعمل alcool في ال disque frein؟ في ال disque frein اي تنجم. دار فيك عملت انت قبل، زيدت déjà. هذيك تسمى contamination، يعني disque ولا plaquette contaminée، هي ما يلزمش تمسها زيت، ثم هي مسها زيت، سواء حتى راه حتى بال هكا dégripant طش عليها ولا حاجه، تنقص لك، تولي انت تشد، تولي تعمل الحس، تولي زاري، تولي ما عادش تفريني بالكدا، كي يشد الجد ما تلقاش اسد. نجم حتى نتفقدوهم ال plaquettes نتاعنا au cas où فما bavure ولا حاجه. ماذا بينا ما نكثروش من dégraissant ولا حاجة باش ما يشيبش ال cadre، sinon انا ديما je recommande dégraissant، ما نستعملوش اومو ولا حاجة نتاع حوايج، على خاطرها يشيب الكادر، وتنجم حتى هي تبدا حرشه تنحي dépiler ال couche نتاع ال vernis هذيك، فهمت؟ اللقه هذيك بالوقت تنقص اللقه نتاع البسكليت، donc ماذا بينا ك dégraissant يبدا يعني خفيف disons، فهمت؟ ماهوش corrosif. Voilà. Bon, la selle elle est bonne. Si jamais كيف كيف زاد عندناش حاجات لهنا توسخ ولا حاجة. Généralement الوسخ يمشي يجينا من disons من العجلة، يعني فهمت؟ الطبعة اللي طالعة مع العجلة ولا حاجة. Voilà. Si on peut pénétrer les noyaux internes de l'actif. هذاك علاش brosse à dents قديمة ولا حاجة تنجم تعاوننا برشا. الوسخ مش المشكلة اللي هو à part المنظر، يعني بسكليت مزيانة ولا تلق ولا بسكليتي محلاها، المشكلة يعني ينجم ينقص في l'efficacité نتاع كل شيء. كان باش تجري باش ما عادش تنجم تفريني بالكدا، يعني حتى العجلة نتاعك ما عادش تولي roue libre، تولي ثم des frottements، حتى les boues هذوك الطبعة ولا حاجة تنجم تتصلب، تولي هكا حاجة solide، تولي ما عادش تولي تتكسر جملة واحدة، ما عادش تنجم تنحي. Donc هذاك علاش هذا ال nettoyage régulier، يعني الواحد يعملو كل مرة، tout dépend من les sorties نتاعو، tout dépend من l'utilisation نتاعو، حاجة مهمة. انتوما تنظفوا بساكلكم؟ انا من اللي شريتها نظفتها كل يوم ظهر فيه. كل يوم، انا عندي شهر نحب ننظف. عندك شهر. اما خايف من السلسلة هذاك. Bon شوف، السلسلة هي باش تعمل transmission، مش المشكلة ان الحاجة باش يمسها الماء، المشكلة لازم الماء اللي من بعد هذاك يا اما يشيح ويا اما يتنحى. الحاجات اللي برا généralement باش يشيح الماء، il va s'évaporer، فهمت؟ خاطرها exposée هي ال milieu extérieur. المشكلة في البلايص اللي داخل كيما les moyeux نتاعك، ال boîtier de pédalier نتاعك، فهمت كيفاش؟ هذوما les jeux de direction، هذوما حاجات فيهم des articulations. Une fois يدخل الماء par pression مثلا بال Kärcher ولا compresseur ولا حاجة، ما تنجمش تخرجوا انت، فهمت؟ Par contre انا مثلا كي باش si je vais mouiller la chaîne ولا حاجة باش تشيح هي. OK، يعني باش تولي مثلا ثم risque نتاع باش تصدد ولا حاجه، اما باش يشيح الماء. هذاك علاش نستعمل ال dégrippant مثلا، خاطر هو شنو باش يعمل؟ Il va écarter l'eau، خاطر هو dégrippant فيه à base d'huile، هو فهمت، فيه زيت من الاخر، الزيت والماء ما يتخلطوش. Donc يعني هو كان يدخل، خاصة يبدا pulvérisation، يعني فيه pression ولا حاجة، باش يدخل il va écarter l'eau. Une fois دخل الزيت باش يخرج الماء، فهمت كيفاش؟ Voilà، au moins حتى على الاقل تنقص jusqu'à l'entretien الجاي نتاعك، واضح؟ وحتى اللي العباد اللي يستعملوا في ال Kärcher ولا حاجه، malgré احنا يعني on عندنا l'opportunité باش نجم نستعمل compresseur ولا Kärcher، اما حتى يستعمل Kärcher يحطه خفيف اول حاجه، باش كيف كيف ما يهلكش الكادر، ما يهلكش ال vernis وال côté esthétique نتاع ال cadre، و même temps il va pas forcer الماء باش يدخل لل bises نتاعو، les roulements ولا حاجه، فهمت؟ هذاك علاش احنا نستعملوا des outils اللي هكا simples باش تنظف بها البسكليت نتاعك وتشيح. باهي، اش بقى لنا سي مهدي؟ قتلنا ال chaîne، هي مشكلة مهدي. باهي، très bien، نعاونك تشوف. حطوا ال chaîne هكايا مثلا في l'éponge. Encore. Pratiquement ال chaîne هي اكثر بلاصة مسخه يعني في البسكليت. Bon، مش مسخه خاطر هي مسخه، اما خاطر ثم lubrifiant، il va capter les particules نتاع ال poussière والغبره فهمت؟ انا وفاه مفتاح تسال، قالت البسكليت تنظف فيها malgré تظهر كانها نظيفه. صحيح، هو le nettoyage كيما قلت ماهيش vraiment يعني نتاع حاجة مسخه. Le nettoyage هو بيدو فيه lubrification، باش كان ثم وسخ ولا حاجه، يعني ثم انت ماكش تمشي للخدمة نتاعك وباش تبقى تنظف فيها à chaque station ولا حاجه، ماذا بيك تحضرها قبل sortie، قبل حاجه. ما حاجتش كان بال côté esthétique، هذاك هو علاش انا قلت يعني مش على المنظر برك. باهي، c'est bon. Donc باش نكملوا ال côté général ومن بعد باش نمشيو لل roue التاليانيه spécifiquement، خاطر هي مسؤولة على ال transmission. Donc ناخذ طرف قماش pour neutraliser هذاك le dégraissant تاعي، خاطر نعرفش عليه، يعني نجم يكون يعني هكا soft ولا نجم يكون قوي، نجم يهلك الكادر، ما نجمش نمسح هكاك directement. Donc je vais le neutraliser avec de l'eau. لازم بالكاوتشو بعد ما عملت هذا. بعد ما مسحنا الكل نرجعوا للكاوتشو. لا تنجم، نفدلك عليه، نجم الكاوتشو. ما هو شو الفكره فيش يعني vulgairement بالكاوتشو، كيفاش باش تستعمل الكاوتشو نتاعك من الاخر بالعربيه، كيفاش تستعمل الكاوتشو نتاعك؟ باش تستعمل الكاوتشو نتاعك يعني انت ماذا بيك تعمل pulvérisation، يعني يعني باش ترش رشين الماء، باش تسكر الكاوتشو نتاعك، تخليه يعني هكا c'est comme si un compresseur، فهمت؟ باش يبدا يطش في الماء، فهمت؟ ماذا بيك هكا من فوق لفوق تعدى كيما ال compresseur اللي باش تغسل بيه الكرهبة. ما تجيش انت الكاوتشو tu vas هكا forcer باش يدخل هو الماء لهنا ولا حاجه، ça c'est faux. واضح؟ يعطيك الصحة. وديما de haut en bas هكا، ماذا بيك انت مثلا c'est bon انا عملت graisse ولا كذا، الماء الكل يعني باش يهبط، يعني نبدا نغسل من فوق لوطه باش الماء يهبط ويهز معاه الوسخ الكل، فهمت؟ كي هما حتى les teams يعني pro كذا كيف راهو يخدموا بالكاوتشو بال Kärcher. شفناه. ها exactement، يعني عندهم station de nettoyage، يعني après chaque étape راهو يعمل nettoyage هكاك يعني، فهمت؟ كان هذوما ها après chaque étape يعني bon tout dépend l'étape تكون بعد نهار نهارين، فهمت؟ يعملوا nettoyage نتاع شوف ال kilométrage نتاع كل étape. صحيح، قالوا كل اي bien bien، ما خاطر les étapes ساعات يعملوا 2 3 jours من بعد يرتاح، فهمت؟ Bref، donc voilà، يعني تنجم تستعمل كاوتشو juste باش تعرف تستعمل. يعني هذه ال méthode هذه نجم واحد ما عندوش بلاصة في الدار، نجم يسكن في appartement، نجم يكون ما عندوش هكا بلاصة فاضية باش يزقزق فيها الماء vulgairement يعني، فهمت؟ وترسيلو هكا لم ولا كذا. Donc هذه فهمت nettoyage اساسي، انت عندك هذه حتى بلاصة صغيره، البلكون تاعك tout dépend كل واحد كيفاش، احنا نحاولوا ديما نراعيو الناس الكل، فهمت؟ نجم البلايص هذوما عتيقة هكا واضح. كيما قلت، هذوما البلايص هما الاصعب بلايص اللي باش يشد فيهم الوسخ، disons باش يصير هكا condensation. نجي نطلع les gaines نتاعي، نثبت في ال continuité نتاعهم، حتى بداية نجم نثبت est-ce que مقطعين مكسرين souples ولا لا. ما نجبدهمش بالكل. اي bien sûr، يعني juste je passe les mains. تذكرهم les gaines نتاعي كنت تثبت فيهم بالعين. اي بالعين مكسرين. وديما نركز على البلايص اللي فيها articulation. فما كيف هنا عندي pivot، فهمت؟ ماذا بيا ديما نشيح le maximum. في ال boîtier لهنا عندي pivot، في ال manivelle عندي pivot، في ال roue arrière عندي هكا حاجة باش يعني كيف pivoter، يعني حاجة باش تعمل révolution. هذيك فيها articulation، ماذا بيا ما تخليش الماء. Déjà تنجم انت تشوف حتى ال dégraissant هذا نتاع المعون، يعني فهمت؟ نجم ما يشهبش البسكليت، ما يخليش des traces، ما يخليش هاك ال traces تاع الماء ولا حاجة. ثم زاد نجم نستعمل les shampoings voiture، les shampoings اللي نستعمل فيهم للكرا باهيين وهكا ويلقوا شوية disons بعد ما تنظف البسكليت. واضح؟ Si jamais quelqu'un يحب يستعمل shampoing voiture ولا حاجة، on peut le recommander. نجم يسأل عليه ولا حاجة، نجم نبعث له حتى التصوير. هذا اللي نستعمل فيه أنا déjà. Voilà. حاجة أخرى على l'utilisation تاع الكاوتشو ولا كان عندي compresseur هو عندي des étiquettes ولا des autocollants باش ما يتنحاش الاتيكيت هذيك، ما يدخلش الماء ولا l'adhésif يتنحى، فهمت؟ هذاك علاش كي تمسح بيديك هكا ديما أقل ماء. Très bien. Donc تو باش تعديو نشيح السلسلة سي مهدي. السلسلة تجيوها بالذمة السلسلة. نعم. احنا disons ما بليناش برشا خاطر بينات العيون هذوما ينجم يبقى يعني تماما اللي انت ما تفيقش بيه. يعمل corrosion. يعمل corrosion، يعطيك الصحة. تعمل تزريت بالاخر. اي تو في المطر يصير هذا. Bien sûr، حتى مش كان المطر، حتى l'humidité، حتى كي تخلي حتى stockage بركة نتاع البسكليت نتاعك يدخل في ال performance نتاعك اللي طح ولا هكا sans bâche ولا في بلاصة humide، خليها période من غير ما تصب عليها مطر باش انت تحسس تتعمل في ستيك. واضح؟ واضح. ماذا بيا حتى السلسلة ما نحكيش بحاجة هكا حرشه شوية ولا هكا حاجة خشينه، خاطر هي déjà فيها couche، فما placage يعني فيها couche اللي هي تحميها من ال corrosion. انت وقت نحطها هذيك يعني نحي ال couche هذيك، نحي ال couche هذيك. هذيك علاش ديما لازم تبقى lubrifiée. هذيك علاش ديما بالنسبة lubrification de la chaîne اللي هي تو باش نعملوها، je recommande بالنسبة للانسان يستعمل بسكليت régulièrement مرة une fois par quinzaine، مرة في الجمعة، 10 jours، quinzaine، tout dépend من l'utilisation، tout dépend من ال fréquence تاعو، فهمت؟ بالنسبة للانسان يترينا ولا يعمل في compétition يعني même يتفقدها tous les 3 4 jours، فهمت؟ خاطر في عاودت سالتك قالت لك والكرسي، الكرسي نظفوه، اي ما يسالش نظفوه الكرسي. Bon الكرسي ما نجموش نمسوه باي حاجة هكا فيها زيت ولا حاجة، à moins que نحبوا نردوه يلمع ولا مزيان يعني، فهمت؟ Sinon on peut toujours نجمو نستعملوا الماء وال dégraissant تاعنا، فهمت؟ كيف كيف يعني باش نمسحوا عليه مسحان وباش نشيحوه هكا، فهمت؟ Bon هذايا en skaï ولا en cuir، donc ما يقلقش يعني حتى كي تصب عليه الماء ما يقلقش. بالنسبة للانسان يبدا عنده en tissu ولا عنده قماش ولا حاجة، ينجم يغطيها هكا ب sachet. هكا يحطها ب sachet par exemple ولا حاجة isolante ويسكر عليها بال toile ولا هكا سكوتش ولا حاجه، فهمت؟ ومن بعد يرش على روحه كيما يعمل مات. باقي وفاء تسأل قالت الكرسي من داخل. الكرسي من داخل، باهي. قلت قبيلة نجمو نستعملوا les bonnes questions، على خاطر déjà كان نشوفوا احنا نعملوا simulation صغيرة نتاع العجلة التيلانيه، وقت اللي هي باش تبدا تدور باش تبدا تطلع في ال boue، باش تطلع في الطش في الطبعة نتاعها ولا صح، du coup باش يدخل الكرسي من هنا. On peut toujours utiliser هكاك brosse à dents usée ولا حاجة هكاك، ونستعملوا شوية dégripant والا ماء، tout dépend، فهمت؟ بشوية on brosse هكا، كان ثم بلايص ولا ضباب هكايا بلايص هنا نجمو نحو. D'accord، ان شاء الله satisfait. كان عندي des autres questions، elle peut les poser hein، librement. Justement هو c'est un atelier، يعني لازم العباد تسال، لازم العباد تعرف. اي. في جاي باش نوري روحي. Bien، donc كيف كيف حتى ال maillot لهنا نجم احنا هذا بالهنا هكا، نحاول juste نرد بالي من les rayons باش ما تقرضش ولا حاجه، هكا بشوي بشوي هكا. نجم نستعمل هكا mes deux doigts باش نحصر ال maillot هكا، شوف mes deux doigts نحط عليهم الطبع هذايا، OK، ريتا باش نحصر ال courbure نتاع ال maillot بين الزوج. Très bien. مادام العجلة نتاعنا راكبة. Voilà، donc باش نعملو partie un peu spécifique اللي هي العجلة خاطر فيها cassette، on doit nettoyer، supposons اللي هي مسخة برشا، يعني malgré ça va. نجمو نستعملو clé à pipe de 15، généralement les axes هذوما écrou، clé à pipe de 15 et on dessale. شد معايا مهدي. هنا اول حاجة نعملوها on desserre de part et d'autre، يعني ما نحلش l'écrou نتاعي الكل. عندي déjà مهدي كاين باش نشوفها si jamais عندي blocage هذايا ولا gaffe dérailleur. Protection dérailleur. Exactement. نحيوها على جنب، وإذا بينا أي écrou نحيوها pour le moment نرجعوها en place باش ما تدخلش علينا القطايع باش ما نضيعش. D'accord، نطلعو ال dérailleur نتاعنا هكا شوي، on essaie de faire tomber la roue. نذكرك في ال live اللي فات قلت نصورو. قلت نصورو. نصورو، يعطيك الصحة. أي إنسان يخاف باش ينسى ولا حاجة يصور وإلا يرجع automatiquement. Voilà، نحيلو frein هيك، نطلعو شوية dérailleur، نهبطو العجلة نتاعنا doucement. Voilà. باش ما يبقاش هو bloqué engrené مع الكاسيت نتاعي، فهمت؟ خاطر هو déjà فيها ressort، هو كي باش عبارة باش يقرب ال cassette le maximum، فهمت؟ انا كي طلعوا هكا شوية je facilite le démontage. هذه الكاسيت نتاعنا bon عادية، ماهيش مسخه برشا، ماهيش معبيه طبعا ولا حاجة، néanmoins فيها quand même شوية وسخ وفيها هكا graisse قديم déjà. Voilà. كيفاش باش ننظفوا الكاسيت نتاعنا؟ كيفاش ننظفوا الكاسيت؟ نجمو كالعادة ذاك طرف قماش ولا الشيفون نتاعنا نجمو نحيو كان ثما excès، يعني si jamais ثما excès الشيفون كان ثما excès نتاع graisse. فما كاسيت تبدا كحلة جملة. اي ثم هما les cassettes لحظة يعني ثم عباد راهو يعني يقول لك راهو كاسيت بمعنى كحلة راهي مسخه، ثم des cassettes اللي هما يعني ال métal نتاعها مصنوع منه اكحل يعني للامانة، فهمت؟ باش ما يبقاش يقول هاي الكاسيت المسخه. Voilà هيك نجم ناخذ صبعي ونحط هكا في المجرى هذا هيك. بالنسبة للبسكليت ولا ال roue libre ولا ال corps de roue libre ولا الكاسيت، ديما le cliquet يعني est mon ami. ال cliquet يعاوني، فهمت؟ هذا c'est un système de cliquet، اش معناها؟ يعني هو يدور في sens وي bloque في l'autre sens. هو il va يعني باش كي وقت انت تدور العجلة نتاعك من تالي هو il va تتخليب، وقت انت تدور القدام il va s'engrener باش تنجم العجلة تدور. واضح؟ واضح. نجم نستعمل كي un peu de décrépant هكا de part et d'autre. Les DW40. مثلا bon on a plein. ها disque de frein exactement. فاش كنا نحكيو؟ شفت هذا ال pulvérisation، شوف انا باش يبدا نطش هو باش يبدا خارج de part et d'autre، فهمت؟ باش يمس في ال disque ولا شا حتى تو كي عملت كي نحيت العجلة نتاعك، واضح؟ Disque pas droit. ال disque نتاعك Disque من الجهة الاخرى. سلام. سلام علاش؟ شوف ال disque ديما ماذا بيك وقت انت باش تعمل تنجم تغطيه بحاجة ال disque نتاعك، ولا كان انت باش تعمل entretien كامل نتاع roue تنجم تنحيه ال disque جملة واحدة، فهمت؟ Suffit de démonter 6 vis هذوك، فهمت؟ تنجم تنظف نتاعك. انا personnellement باش نعمل entretien كامل نتاع العجلة التيلانيه نحي disque اول حاجة ونركبه اخر حاجة، واصلا ماذا بيا حتى كي نجي باش نركبه نعاود ننظف يديا ونعاود نوصل، فهمت؟ ما نمس حتى حاجة. وساعات حتى قبل ما نستعمل ال disque je nettoie la roue كلها soit ب alcool ولا diluant ولا حاجة، فهمت؟ ننظف كل شيء، ما نخلي حتى excès de graisse ولا ثم زيت ولا حاجة باش نجم كي ال disque نتاعي ركبه على نظافة. Au cas où انا نظفته par exemple نجم مثلا شنو ال disque تنجم تستعمله به produit alcoolique à base d'alcool. هذاك dégraissant ما فيهش alcool هذاك. اي تنجم bon تنجم تنقص، ما تستعمل اي ما تمسوش اي حاجة فيها زيت والا هكا décrépant ولا lubrifiant ما يمسش الزيت، فهمت؟ ما تمسش ال disque سامح. Donc تنجم تستعمل هكايا abrasif كان ثم عندك تحس ثم ساعات يبقى dépôt نتاع وسخ ولا حاجة، تاخذ تحرش تحكو هكايا شوي باش تنحش تقول couche الفوقانيه، تستعمل diluant ولا essence ولا diluant cellulosique، فهمت؟ خاطر ينجم يعمل réaction مع ال graisse وينحيها، فهمت؟ ينحي disons كل couche هذيك limite تاع ال graisse الفوقانيه نتاع ال disque، ومن بعديك تنظف يعني ال disque نتاعك بالكدا حاجة شايحه وحاجه ما فيهاش graisse ولا حاجة. يعني ما نجمش نستعمل تو نفس الطبه هذيا نمسح بها ال disque نتاعي يعني الكاسيت نتاعي وبعد كان نمشي نمسح بها ال disque، ماذا بيا نخلو ديما حاجة spécifique ليه هو، واضح؟ Au cas où نحيته ولا حاجة ركبه هو اخر واحد بعد ما نكون نظفت كل شيء déjà. Au cas où supposons اللي انا عندي disque من هنا نجم نستعمل هكايا طرف قماش نغطيه هكايا par exemple، فهمت؟ Je le bloque ونرش على روحي من بعد انا personnellement ديما كان ثم possibilité، خاطر واحد يعني باش يضيع quand même شوية وقت يعني باش نحيه، فهمت؟ كان ثم possibilité نحيه نخدم على روحي نركبه اخر واحد، d'accord؟ ومنها عملت entretien للعجله نتاعي ومنها نظفت ال disque، décontamination du disque هيك. Bon بالنسبة لل disque، بالنسبة في ال analogue نتاعها لهنا في ال jante هو ال parois هذوما، ال parois de freinage اللي انا مسيتهم قبيليك ورينا اللي هما مسخين وفيهم les bavures هذوكم نتاع les plaquettes وفيهم زيت زيت، واضح؟ Les parois هذوما نحاولوا ما نمسوهمش باي حاجة فيها زيت ولا فيها يعني décrépant lubrifiant. صحيح. Bon هما الحقيقة ماهمش يتعوجوا les rayons، اما ينجم يبقى فيهم ال dépôt اللي يبداو يلموا في الوسخ، فهمت؟ خاصة هذوما les croisements تاع les rayons، فهمت؟ ينجم ما يشد فيهم الوسخ يكون من بعد c'est difficile باش تبقى تنحي فيه، يعني باش تبقى تقرقش pratiquement في كل rayon. C'est bon رشينا décrépant تاعنا كيما قلت ال cliquet هو تاعنا، واضح؟ نستعملو كي طرف قماش، نجم نبداو كي من ال pignon هذوما الكبير واللي قبله، ندخل كي بيناتو doucement هكا نمشي. Il va bloquer في sens, il va tourner dans un sens. هكا شنو نعمل؟ عبارة أنا تعديت القماشة نتاعي على الكاسيت الكل، يعني مش باش نبقى نحط الكاسيت ونبقى ندور عليها، فهمت؟ نستعمل deux cliquets. Voilà. Je passe les deux autres pignons. هذايا منها ينظف لي les pignons ومنها ينظف لي اللي بيناتهم، يعني فهمت. Déjà on peut clairement هكا voir la différence. Pignon الاخرين منستحقوش باش نبلوكيو. ها فما فرق déjà différence. Voilà ثم فرق، tu approuves. طيب باش نرجعو للعجلة نتاعنا. اول étape ماذا بينا نتفقدوها في ترجيع العجلة باش ال dérailleur نتاعنا ما يتضربش، هو نحطو في ال vitesse، يعني اقوى vitesse، disons le plus petit pignon. Voilà ما كانش ال dérailleur نتاعنا، هذه الحاجة الاولى. كان ينجم يكون في الوسط، هي ماهيش حاجة grave، اما ماذا بيا نرجعها في ال position relâchée نتاع ال dérailleur باش ينجم يطاوعني وقت اللي نحلو ولا حاجة. ندخل العجلة نتاعي، ندخل l'axe بين السلاسل الزوز، واضح. J'essaie de monter شوية doucement، صحيح. هذه les clous نتاعي، يوك ça va، c'est bon، يعطيك الصحة. Si jamais حسيت ثما difficulté نجم نطيح السلسلة من ال couronne قدامي، نطيحها نركب على روحي facilement، بعدين نعاود نركب. Je sers هكايا de part et d'autre. ها شو راكبو؟ مفتاح. تذكرش ال remarque اللي عملناها الجمعة اللي فاتت على تركيب العجل؟ ما كملتش. قلنا ديما التركيب نتاع العجلة il se termine وقت البسكليت اللوطة، فهمت؟ Jamais هذايا le montage final. علاش؟ باش البوا نتاع الكادر نتاعنا يعاون العجلة se stabilise في les ergots نتاعها، في البلايص نتاعها، واضح؟ واضح. Donc انا توا je desserre، يعني je serre juste هكاكا شوية شوية. باهي bien، نتفقد هكايا mon système. Déjà حتى النغمة نتاع ال cliquet je pense تبدلت. Très bien. توا باش نزيتو ال chaîne نتاعنا. Généralement ثما des dégrippants اللي هما فيهم 3 en 1 ولا 4 en 1 ولا يعمل كل شيء، nettoie ويعمل يعني les dégrippants وينجم يعمل lubrification كذا، فهمت؟ انا ديما نقول on passe pour des choses spécifiques، يعني نحطو dégrippant وحده، le lubrifiant وحده. Déjà toujours dépisté. Voilà. هاي سي مهدي. Donc نعمل pulvérisation شوية. باش نعمل lubrification تاعنا، اما ثما il y a toujours un extra. هذايا الزيت هذايا ما حاجتيش بيه في les parois، في l'extérieur ما حاجتيش بيه، du coup ماذا بيا نمسح. Lubrification هي ما باش تصير من بينات العيون هذوما، هذوك هما les articulations. وعلاش نمسحو في l'extra سي مهدي؟ باش ما يقعدش يشد التراب ويوسخ السلسلة من بعد تزيد تتكسر. Déjà انت tu protèges حتى الكادر، معناها كي تحط يدك. Exactement. تو مثلا كنت لو كان يعني نرش directement نجم نضر les parois نتاع ال disque اللي كنا نحكيو عليها. Par contre انا وقت je bloque okay، يعني juste في بلاصة limitée هكا اللي هي ال chaîne نتاعي. تدور ال chaîne باش تتعدى lubrification لل cassette. Exactement. عسلامة، اهلا، ça va؟ Exactement. Bon, ال passage généralement ثم شكون يعمل ال lubrification نتاع الكاسيت كلها، يبدا يرش عليها، اللي هي c'est faux، خاطر هي تولي تلم وسخ. Donc كيفاش ال lubrification نتاع الكاسيت تصير؟ Via la chaîne elle-même. ال chaîne فيها يعني lubrifiant، واحنا on va passer la chaîne à travers la cassette ولا ال roue libre احنا في ال cas هذا نتاعها، فهمت؟ يعني هي فيها توا déjà زيت يعني ما بينات العيون نتاعها، و chaque fois يعني qu'on change la vitesse déjà باش ثم زيت باش يطلع يمشي ويجي، d'accord؟ En plus عندي produit انا اليوم نعمل produit اللي ينظف لا lubrifiant، وعندي فاش. انا المشكلة القاني هذيك اللي شفتها، عندي ça va، ما نقول شكون. باشا. اي، donc هو شو عملت؟ لا لا. نحى. Donc شنو نعمل؟ نكمل. قال لي انا اللي مشيت مع حاجة عطاني حتى ساعات حاجه. تو اللي ما عندوش support كيف من هكايا باش يخدم على البسكليت مقلوبة ولا كيفاش؟ Bonne question. ينجم يخدم على البسكليت مقلوبه. بالنسبة اللي يحب يستحفظ على ال selle نتاعو ينجم يحط هكا طرف قماش ولا لوحة تحت ال selle باش ما تجرحش ويخدم على البسكليت المقلوبه. Tout simplement هي la méthode la plus primaire. ديما احنا bonne remarque مهدي، خاطر ما نستحقوش باش يبدا عندنا pièces de réparation و des consommables قويين برشا و matériel يعني grande caisse باش نبداو نخدم. Néanmoins نجم تخدم avec les moyens de bord. Les moyens de bord مش بالضرورة فيهم support. طرف ماء سخون وهكا طرف قماش يعني قديم ولا هكا حوايج قدم، brosse à dents usée، وديما يمشي. Est-ce que ال disque ال trois disques ولا deux disques ولا؟ شنو ال deux disques؟ الاولى القدامين. اي. تاع هذا هذايا bon، هذايا كيفاش نعطوهم يعني؟ كيفاش ننظفوا هذاك؟ Dérailleur، brosse à dents، brosse à dents فيها ressort، فهمت؟ دخل معناتها هكا. صحيح. شيء. يعني ما يقلقش، لا un peu dégrippant ماذا بيك، فهمت؟ في مثلا، فهمت؟ هو l'un des dégrippants. الناس كل شادة نفس l'exemple. باهي. بالنسبة لل couronnes نتاعك، سؤالك انت، ثم deux types de pédaliers. ثم les pédaliers démontables. اش معناها؟ يعني les trois couronnes نتاعك يتفرقوا avec six poinçons، هذوكم تنجم تفرقهم كل واحدة وحدها وتنظف، يعني عبارة تنظف في صحن فيها حتى شيء. كان ماهوش démontable نجمو نخدموا نفس الطريقة اللي خدمنا بها ال roue libre نتاعنا، الكاسيت نتاعنا، اللي هو يعني ماذا بيك تنظف كان ثم يعني extra نتاع graisse تنظفوا على الاخر، ومن بعديك تنجم ترش un peu dégrippant وهكا تحصرها. مثلا هي déjà bloquée لهنا، تحاول تدخل dégrip القماش نتاعك ولا الحاجة باش تمسح بها ما بينات السنون هذوك، d'accord؟ Je recommande تنجم حتى tu peux démonter ال garde هذايا، فهمت؟ تنجم تغسله وحده هذا garde، اي يعني monté à vis من تالي 4 4 4 ولا 5 vis de fixation، تنجم تنحيه، فهمت؟ Un petit tournevis وتخدم هو بيدو. تنجم خاطر ساعات يبدا يلم هو في صفة ولا حاجه، فهمت؟ تنجم تنحيه وتنجم تخدم معاه. شوف، on peut toujours s'adapter، كل واحد البسكليت نتاعو كيفاش يعني، فهمت؟ اما هذوما نحكيو les gros، الناس الكل pratiquement باش تنظف الكادر، باش تنظف الاشياء نتاعها، باش تنظف les systèmes de transmission. Exactement. احنا ديما انا je recommande الواحد ما يحطش extra. ما يحطش الزيت هكاكا برشا ولا حاجه. Déjà قلت ال fréquence انا تاع lubrification تاع مرة في 10 ايام، مرة في 15 يوم، tout dépend de l'utilisation. هذا نتاع انسان يستعمل بسكليت normal. انسان هكا pro ولا athlète بالطبيعة اكثر، هو باش يمشي اكثر kilométrage، فهمت؟ Voilà, c'est ça. حاجة اخرى، nota bene، السلسلة jamais نحطوا فيها graisse. قلت باش نقريس السلسله، ça c'est faux. ما نحطش graisse في السلسله، حط زيت à la rigueur، فهمت؟ تلقاي به احنا تو نجمو نستعمل lubrifiant هذوما les pulvérisateurs، فهمت؟ فشفاشه كيما تنجم تستعمل، يعني انسان ما عندوش ولا انسان ما عرفش منين ولا حاجه، تنجم تستعمل huile de paraffine. Huile de paraffine هو زيت نتاع، يعني هو عنده برشا استعمالات، كيما زيت الماكينة السلسله نتاع الماكينة نتاع الخياطه، واضح؟ يعني تنجم تمشي par exemple تنجم تمشي لمونجي سليم ولا حاجه، تاخذ هكاك دبوزه huile de paraffine، يعني ça va. نعم، non. لا لا، أفضل. اقل هكا petite bouteille تعمل 2500 هكاك، فهمت؟ وتخدم بها. تعملها بال goutte بال goutte انت. اي، par goutte، اي. Lubrification. Exactement. تنجم تستعمل صباع والا تنجم تستعمل ال méthode هذه اللي عملناها، يعني عبارة باش تحط تصب هكا شوية في القماش نتاعك، وهو يعني باش يعمل transmission نتاعك l'huile هذاك لل chaîne، فهمت؟ تسكر على ال chaîne نتاعك وتبدا تدور كيما عملنا تو بالضبط، واضح؟ Sinon علاش الفشيشه ديما تنجم يدخل في البلايص الكل، فهمت؟ اما ديما عندك les moyens باش نجم تخدم. نجم تكيكوري، نجم نجيب l'huile de paraffine. مش تتشحن. كل واحد كيفاش. خاطر ديما يقولوا راني شحال. هاي c'est bien، huile de paraffine، huile transparente هكا، فهمت؟ Incolore، اي، واضح؟ نجم تستعمل هكا seringue و gouttelette par gouttelette زاد، فهمت؟ شوي شوية ودور. وكالعادة ديما المشكلة فيش ديما ال extra تنحي. ايش معنى ال extra؟ يعني ما حاجتيش انا بالزيت في les faces نتاع ال chaîne، حاجتي بالزيت ما بينات les articulations تاع ال chaîne. هذا زايد، هذا ما حاجتيش بزيت من هنا pratiquement، يعني un extra، مش معناها ما حاجتيش ب extra، خاطر il va capter les particules نتاع ال poussière والغبره وكذا، فهمت؟ باش يلم لي اللي هو contre ال but نتاعي. اما ديما ماذا بيا، une petite astuce، ماذا بيا كان عندي يدي على سلسلة هكايا نحسها مزيته من غير ما تخلي لي un dépôt، فهمت؟ ما نحسش يديا تبدا تلق هكايا، فهمت؟ عبارة مع juste نحس حاجة مزيته هكا، فهمت؟ C'est comme si واحد هكا عدى يديه طرف زبدة ولا حاجه، فهمت؟ ماكش تحس هكايا مزقزقه بزيت ولا حاجه، juste تحس حاجة مزيته، واضح؟ تسمى lubrification يعني sèche، فهمت؟ Lubrification sèche، واضح؟ هيك. Donc عملنا ال lubrification تاع ال chaîne نتاعنا وعملنا ال lubrification تاع ال roue libre نتاعنا via la chaîne. زيتنا سلسلة وما نزيتوش directement roue libre ولا كاسيت، اما via la chaîne نزيتو السلسلة نتاعنا ونعملوا transmission يعني نتاع les vitesses نتاعنا، يعني على les pignons الكل، باش الزيت الموجود ما بينات les articulations تاع ال chaîne يتعدى في les dents تاع les pignons، واضح؟ ما نعبيوهاش هي directement بال lubrifiant، sinon il va capter وما نجموش نتحكم فيه، يعني فهمت؟ خاطر باش تتعبى لك بعديك، parce que بعد باش تحط تنحي فيه ما تنجمش تتحكم فيه، فهمت؟ Juste حاشنا une petite couche qui couvre يعني la transmission، فهمت؟ واضح؟ Voilà. Quoi d'autre؟ Mais bien sûr باش نرجعوا لل frein نتاعنا. نجمو نستعملوا حاجة هكا produit alcoolique ولا هكا diluant، نجمو نظفوا بيه les surfaces هذوما باش si jamais. اي، ما يصير شوي. تفضل سيدي. هاي زيت الكرهبة تستعملوا ولا لا؟ لا، ما نستعملوش. هي pour la simple raison، مش مشكلة في الزيت في حد ذاته، les particules، ال viscosité. زيت الكرهبة visqueux هكايا، فهمت؟ خين يشد في السلسله، فهمت؟ Par contre l'huile de paraffine ولا l'huile الموجود في الفشفاشه هذيك خفيف، واضح؟ يعني il est moins visqueux. بعديك ندخلوا في ال propriétés نتاع الزيت هذاك. ثم زيت يكبتي les particules اكثر من les particules الاخرين. Généralement زيت نتاع السلسلة يعني زيت ماهوش visqueux برشا، فهمت؟ زيت خفيف. تنجم au pire des cas مثلا حاجتك بسلسلة وباش تعمل dépannage ولا حاجة، au pire des cas باش تعمل زيت اخر، par exemple تنجم تعمل زيت نتاع boîte، huile de boîte خاطر خفيف، ولا au pire des cas huile de frein، فهمت؟ C'est pas recommandé، c'est pas la bonne façon. شوف، ديما نحكيو على l'idéal، انا ديما شنو نحكيو على l'idéal ونحكيو au cas de dépannage، واضح؟ خاطر ثم ساعات، بعد ساعات، واحد ما عندوش جملة والسلسله يلزمها coûte que coûte تزيد، خاطر كان ما تزيدش تولي solide السلسله. وعلاش المشكلة فيش؟ en fait تنجم تتقطع au cas où نجم نبدا بعيد، انا في بلاصة بعيدة ولا حاجه. هذاك علاش c'est important باش نزيدو السلسله، واضح؟ نجموا نشوفوا نعملوا هكا lapsus ولا insight على الحل السلسله. نشوف السلسلة هذه، فهمت؟ جات اليوم هذه. c'est un fouet، فهمت؟ هذايا حطبه، واضح؟ السلسلة تولي ما عادش fluide. شوف هذايا مثلا العين هذايا ما عادش fluide، ما عادش تنجم تعمل لك transmission هكايا، فهمت؟ d'une façon fluide. هي déjà هو مولاها جابها بكري، قال كانت مكبشه. مكسرة déjà، فهمت؟ déjà تكبش. يعطيك الصحه. هذايا هكا واحد insight، يعني باش انسان هكا si jamais يخمم باش ينسى السلسلة ولا حاجه، شنو باش يصير. هذيك complètement. اي، وال fréquence بربي تاع ال lubrification؟ مرة في jour ولا une fois par quinzaine. حتى vélo جديد؟ vélo جديد يا اخي ne consomme pas، ما يتمسخش ولا حاجه. تعرف. مش برشا. اي، نسيش حاجة اخرى كما قلت تدخل فيها l'humidité. احنا راهو l'environnement نتاعنا، خاصة نحكي في تونس ولا zone côtière، elle est chargée en humidité، chargée en eau. جرب انت، bon، c'est pas une expérience باش تعملها، اما كان تخلي بسكليت ولا حتى طرف حديد في السطح pendant une période من غير ما تصب عليه حتى مطر ولا حاجه، تشوف كيفاش تصير ال corrosion، واضح؟ ديما حتى كان هكا عندك بيت سطح ولا حاجه، ماذا بيك غطي بسكليتك بحاجة isolante، bâche ولا حاجه، واضح؟ و تعمل vérification de la chaîne. اخويا، خلينا من 10 ايام، نقولوا une fois par quinzaine، مرة في 15 يوم، ها؟ لازم نعمل حاجه. اي، تعمل هي ال chaîne ومن بعد باش تصير automatiquement، مش معناها باش تعمل nettoyage كامل تاع البسكليت نتاعك، البسكليت نظيفه. اما نحكي على ال transmission، de toute façon انت يعني ça sera souple، يعني معناها انت كل ما تخرج تحس ال chaîne نتاعك شايحه، فهمت؟ directement يعني، فهمت؟ تنجم تتفقد وحدك. انت تحكي على التزييت ال chaîne مش على التنظيف الكل. Justement ma question هذه. لا لا، التنظيف. Lubrification، زيت برك. مثلا انا عملت sortie اليوم، مشيت في بلاصة هكا فيها شوية طبعه. وتوا علاش انا نحكيو على ال thématique هذه؟ علاش نحكيو عليها كيما plusieurs thématiques اخرين عملنا المرة اللي فاتت garde-boue et tout؟ خاطر جاي شتاء وجاي طبعا، وبرشا عباد هكا ساعات يوهق من الاستعمال نتاع البسكليت في الشتاء، يقول لك باردة باش تمسخ لي كذا وباش تمسخني من شنو وتنجم تتهلك، فهمت؟ هذاك علاش احنا هذوما c'est contre-mesures للحاجات هذوما، فهمت؟ لاباس، مازال هاك عندك des questions بعد، فهمت؟ عندك ال marge، عندك l'espace كيما العباد الناس الكل نجموا، كان ثم des questions ولا حاجة vous pouvez toujours les poser، واضح؟ Quoi d'autre؟ Voilà، نستاليو ال frein تاعنا سي مهدي، نستاليوش ال frein. Une petite astuce حكينا فيها المرة اللي فاتت باش نعاودوها زاد المرة هذه. وقت باش نستالي ال frein تاعي لازمني نتاكد من ال circuit نتاعي من ال gaine. اجا شوف تحرك ال gaine نتاعي، لازمها داخله في ال réglage، ماهيش لبرا، sinon باش تضيع لي ال réglage نتاعي. Donc ال gaine نتاعي داخله في ال réglage ونبدا نشحط الكابل نتاعي من جديد. C'est bon، متاكد اللي هي داخله، نتعدى je passe باش نسكر. سامحني شوي، سامحني، خلينا نخدم. Voilà. Très bien. كيف كيف نتابع في. Très bien. Donc on va desserrer le vélo نتاعنا. Donc si jamais vous avez des pieds de réparation. Sinon تنجموا toujours serrage. Voilà. باش نعملوا serrage. Exactement. Serrage final تاع العجلة. Déjà, ثم petite remarque déjà. ساعات وقت يبدا ثم ماء ولا حاجة، ثم شوية صوت يعني نتاع ماء هو في les contacts de surface نتاعك، فهمت؟ سواء في العجلة ولا حاجة. تفريني تعمل. كي تفريني ولا حاجة، راهو ماهيش حاجة. ماهيش grave. ماهيش grave، يعطيك الصحه، فهمت؟ الماء باش يشيح ولا كان عندي produit alcoolique راهو باش يشيح، du coup باش ترجع العجلة نتاعنا. لازم نصور. Elle roule normalement. باهي، نعملوا ال serrage نتاعنا، نحلوا les écrous de part et d'autre. كالعادة avec نجمو clé à fourche ولا clé à pipe de 15 standard، les roues كلهم standard 15. C'est bon، je desserre. فما اللي نعم، ثم هكا spécifique بال 17 par exemple، خاصة ثم quelques vélos hollandais بال 17. Voilà، هكا نحاول disons هكا wiggle wiggle wiggle، نرعش البسكليت نتاعي، بس مش حتى كان مثلا les axes نتاعي ما همش en place يرجع. Voilà، نتاكد اللي هو en place وال poids نتاع الكادر نتاعي il va tomber sur la roue، باش نتاكد اللي هي في les ergos نتاعها، في البلاصة نتاعها. واضح، je serre هكايا شوي شوي de part et d'autre. فات علاش بشوي بشوي من جهه، يعني هكا من جهة وجهه، باش au cas où حتى كان مثلا l'axe نتاعي يعني فيه مشكلة ولا حاجة نجم نفيق بها. هذا de un و de deux، وقت اللي انا je serre من جهة نسكرها جملة واحده، بعد فيك تعمل كيك. Donc حتى كي نسكر من جهة واحدة نجم العجلة نتاعي هكا se décale un peu. واضح؟ ما يصيرش تو، باش تو normalement باش يجيك شوية جرأة. Voilà. Serre pas trop باش ما يتهلكش. Voilà. Très bien. العجلة نتاعنا en place. و شو عملنا قبليك؟ صارت لنا petite difficulté في حلان tige. وعليكم السلام. Ça va؟ Voilà. Donc باش نفقدو ال tige نتاعنا. Mais c'est pas du nettoyage, mais c'est de l'entretien en général. Bon، نجم نخرجها si jamais مثلا elle est coincée ولا نحس هكا رزينه ولا حاجه، يعني déjà عملتها المرة اللي فاتت، on peut ajouter شوية un peu de graisse، فهمت؟ Juste هكا couche ها le graisse نتاعي. نعم؟ لا لا، هذا خاطر هذا tige نتاع الكرسي هذا. واضح؟ ناخذ شوية شوية graisse هكايا و juste هكايا نمسح هكايا، فهمت؟ Une petite couche fine، مش حتى كان صبت مطر ولا الماء يعني peut pénétrer في لهنا. شنو قلنا؟ ديما ال graisse يعمل prévention، يعمل garde يعني، فهمت؟ باش ما تصيرش corrosion تاع ال tige هذا. هاشم يسال فيك، قال لك بعد ما نظفت، هاشم يحب يسال، قال لك بعد ما نظفت وتضمن انه السلسلة والكاسات تشيحوا مليح، اما خير نخرج بها direct ولا نجم يلزمني نخليها تستنى تشيح وحدها؟ والله هو une fois عملت باهي يا سي هاشم، نجم راهو نضمن اللي هي تبقى لاباس تشيح وحدها، فهمت؟ Néanmoins انك تخرج بها directement c'est une bonne pratique، نجم خاطر le fait انك تدور و ça roule هكا rapidement نجم تشيح facilement، bonne pratique. اما سبحان الله تنجم تخدمها par exemple في وقت غير مناسب، du coup ما تنجمش تخرج بها directement. Néanmoins bonne pratique، يعطيك الصحة. Voilà، عملنا ال graisse نتاعنا. في بالك هذه مشكلة من أكبر المشاكل في البسكليتات، le fait انك باش تنحي tige de selle. ها؟ ثم une boutique en Angleterre qui est spécialisée dans ça. ما يصلحش البسكليت، ما يعملش la lubrification، لا entretien، juste يعمل démontage، c'est tout. كهو هذيك الخدمة. Bon، بالحق ناس تضحك عليا تقول c'est imbécile يعني، فهمت كيفاش؟ Mais c'est imbécile يعني، ماشي باش ننزلك juste باش نحي les tiges de selle وباش ترجع لي البسكليت. Néanmoins كي تخمم مثلا عندك les tiges de selle en carbone ولا تنجم مثلا deux métaux هكا تصير لهم agglomération يسكروا على بعضهم. C'est comme ça, c'est un peu grave. وخاصة الانسان athlète ولا يعمل compétition، كيما حكينا المرة اللي فاتت، réglage de position ergonomique نتاع الانسان c'est très important، donc حاجة importante. Voilà, donc voilà، رجع كي en pivotant، فهمت؟ كان تحسها un peu bloquée، une petite astuce، نجم نضرب هكا de part et d'autre، ناخذ les paumes de main نتاعي هكا، تك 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 تك، واضح؟ Cisaillement، يعني كي نقص، واضح؟ Oui. طيب، نحط في ال position نتاعي كيما حكينا المرة اللي فاتت، نشوف l'entrejambe نتاعي و je serre. Généralement, les écrous نتاع fixation de tige de selle, ce sont des clés de 13. 13. Ça. 30, c'est pour le jeu de direction. Oui, mais c'est ça. Voilà. حتى كان سكرت شوية، je vérifie l'alignement نتاعي نتاع الكرسي، je serre totalement. Très bien. Voilà. بعد شوية خلينا نشوف البسكليت. Très bien. كيف كيف، هذه une bonne pratique. Voilà. بسكليتنا واضحة نظيفة. فما شكون يحب ينظف les pneus، malgré mais c'est pas pratique، خاطر ال pneu باش تمشي تمسخ، malgré يحب ينظف les pneus على جناب نتاعهم، فهمت؟ خاصة كي يبداو بيض. اي exactement. باهي، فما شكون ينجم يستعمل، ثم nettoyant pour les pneus، هذه حاجة idéale يعني، فهمت؟ للكراهب وكذا. Le même, le même. نعم. Le même تاع. اي، تنجم تستعمل، يعني هو nettoyant de caoutchouc تاع les pneus، هذا اللي ديما، واحنا ديما هكا، ديما في نتعلم نصلح ولا تبربيش، ديما عندك القصات العفسات نتاعنا، فهمت؟ تنجم تستعمل قازوز كوكا كولا. كوكا كولا. والا الماء والسكر. ماء والسكر. واضح. Une fois باش نعمل، باش نخبي بسكليتي pour une longue durée، عندي بسكليتي باش نخبي les pneus نتاعنا، يعني il risque de انهم باش تصير لهم هكا désintégration ولا يتشقوا ولا يتطرشوا. كيفاش نجموا نعملوا protection؟ فازلين. فازلين. فازلين، واضح؟ فازلين. فازلين. فازلين هذاك la crème de vaseline، واضح؟ والا حتى حاجه، حتى زيت يعني، فهمت؟ اما le vaseline اللي très bien. هيك هاو. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ان شاء الله استمتعتوا انتم معنا، ان شاء الله تكونوا ديما حاضرين معنا.